مازال معانا مختار تليلي، نستقبلوا فيصل الحذيري، بسام الحمراوي. يا مرحبا يا فيصلو يا مرحبا. استنى لحظة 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 لحظة، نعاودوها. مارو خرج لي حاجة. لا لا، باش نعمل دخله احنا. jingle jingle، كل دخله ب jingle مارو. هاي. نقعدوا الاول. لا، ارجع ارجع ارجع، ما يسالش. وبعدك يرقد. سكري فمك اخت. استنى، اقعدوا اقعدوا غادي، اسخايد روحك، يلا خرجنا. دي جي مارو هذايا stagiaire. مازال مستنست. يلا فيصل الحضيري وبسام الحمراوي. ايه، وشوية راقد خليفة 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 خليفة. ايش بيه؟ Bonjour. نفسد لك اشتاقك، مقومتني من النور بتقولي لي bonjour. لا، مقومتك من النوم، مش نقول لك اخي انت راقد. لا لا، قاعد نخلط في البغل باش نلف على وجهي راقد. Okay. واش بيك مشاري على الصباح، ايش تحب؟ انا حبيت نقومك باش نسألك اليوم شنو. هيك مقومتني من النوم باش تعرف اليوم شنو هي. يوميا انا تقلبيني تلقي نكته. لا لا، نقلبك نلقى مثل شعبي، ايوه. تكري فيه. اجي خليفة. اه. كيفاش قالتها لها هيك؟ باش بغا همسك اليوم شنو؟ شنو هو؟ انت كيف قالتها وياهم فاك المسلسل هيك؟ ايه، ما بيذكرك هذا اليوم بشي؟ ايوه، قلت لك من المرة اللي فاتت نحى عليا المسلسلات القامطه نتاعك. ايش تحب تقولي من الاخر؟ اليوم شنو؟ يوم الخميس. هيك اليوم خميس؟ حضر محمد ابليس. من هو ابليس؟ ايه، المجربتهم زمرافكم. مانيش انا. إيه. اسمعني اخوي. اه. كل يوم خميس. اي. ما يذكرك حتى شيء اليوم؟ شوفي، هما تم زوج خميسات في الدنيا. هي. الخميس الاسود اللي طاحوا فيه بلاصات امريكا نهار 11 جانفي، لا مش جانفي، 11 جويليا، مش حاجة عاطي على سبتمبر هيك، 11 ديسمبر، هذيك هي صحت. والخميس الازرق اللي باش نهدلك فيه لا حتى السحاب اللي في فمك باهي. يجي هذا خليف. كنت انا عندي ناب بركة، كنت تهدهولي مرة نعيط لك ثلاثة ثلاثة. يا ريت يا ريت. هاني رضت، انت تقول لي عاد 25 6 التالي حدث في مثل هذا اليوم، يذكرك في شيء؟ إيه؟ 25 سنة التالي. إيه. كنت célibataire. هي، وانت بعد ما كنت célibataire بعد ما شو وليت؟ نايا شنو وليت؟ إيه. عملت علاقة. اي، العلاقة هيك مع من خليل؟ العلاقة هذيك مع زهرة بنت الضاوي. ايش بيك تقلبت؟ مع شكون؟ زهرة بنت الضاوي. خليفة. ما يهمنيش في علاقاتك السابقة في ماضيك. بعد ما زهرة بنت الضاوي شكون تعرفت؟ رجعت célibataire. هي، وبعد ما وليت bargataire على شكون تعرفت؟ بعد ال bargataire رجعت célibataire مرة أخرى. خليفة، بعد ما شكون؟ تعرفت عليك أنت. ايه، اعطينا موزيكا. شنو ذاك؟ هذا المشبك اللي تحبه. مشبك؟ اي. وش بيه معبى باللف؟ مشبك مشبك بالضبط. باهي، تتفكري من جيت لداركم ومديتي لي البراد الاول وبعد الثاني وبعد الثالث بعد الرابع، روحت لبابا يهبهم قال لي شبك تاعك؟ قلت له من تاعك. ما خاطرك انت تحت لوب في التاي بتاعي، فهمت كيفاش؟ ايه. العملات ديما بزايد سكر. هيا باهي هيا باهي. وانت واش تحب اليوم تو؟ قول لك الكلمة اللي نحبها، قول لي. نحشم. تقولها. نحشم. تقول. يا ثعلب. اي عاودها. يا ثعلب. واي. بصراحة اي. اليوم ذكرى عيد ميلاد زواجنا. ايه. بصراحة نحب نخرج معاك. تخرجي؟ اي. تحبي تخرجي مرة أخرى؟ اي. يبقى أنت ما تلومك عن نفسك. ماني خرجتك المرة اللي فاتت. كيف خرجتني المرة اللي فاتت؟ عشان ما خرجتكش قدام الجيران بجلاط. لا. المرة دي نحب نخرج خرجة رومانسية. ماني خرجتك رومانسية، زاد اسمه الجلاط. ضرب الحبيب زي أكل الزبيب. لا. المرة دي نحب ناكل زبيب بالرسمي. بالله. ونحب ناكل مقرونة بالكروفات. مقرونة بالكروفات. بالكروفات. شوف يا مبارك، نقول لك المقرونة بالكروفات هذه ما تلعبش معايا هنا. هيا بار يذبي نايتة وخليني نرقد. واش بيك باش ترقد؟ باش نرقد. وعلاش؟ تعب مسلسني وجعني. مسانك واجع. وعندي عرق لسادم يتحير علي. ايه. ديما كاكا، ديما في ذكرى عيد زواجنا يقول لي مسلاني يوجع في، ما يوجع كان نهار الخميس. باهي. تعرفيش كيفاش؟ إيه. باري جيبي ليا جلد وقعدي لنا وطيب لنا التاي، يضرب التاي، يضرب التاي بالكاكاوية. اش قولك؟ ايه. ونحكوا الاحداث السندي بيناتنا. يا هو ظهرك يوجع فيك. لا صح، هاي صح، هاي صح. اش قلت؟ اش قلت؟ ترى وري هكا، ترى صح ولا؟ اثنين. يتنحى القلاشة وقت اللي تبدي انت بحدايا. تحس في روحك متفرهد؟ اي برشا. ارتاح ظهرك؟ ارتاح جملة واحدة. اما لا هي نخرجوا ناكلوا الكروفات. رجعت حير علي عرق لاشا يا ميمتي. انت ترقد؟ باش نرقد خي برشا، خلينا نرقد برشا. ناقص نوم خليفة. ناقص نوم. قداش ناقص نوم انت؟ شوفي هو الشاش اللي بنات المرة اللي فاتت. إيه. ما يرقدني جمعة. رقدك جمعة. إيه. ما لا هو عندك جمعتين من عندنا. الله يرحم والديك. هذه الجمعة الأولى وهذه الجمعة الثانية. فيصل الحذيري، بسام الحمراوي. هذاك شو فيك؟ شنو حوالك؟ الحمد لله. بس عليكم مخ. لاباس، عايشك عايشك. خرجني ناكل شوية كروفات. لا أنا خارجك شوية لبلابي. لا بلابي وكلني. لا سيء. شوية كروفات، استنى ناكل برا. مكروبات. آه. هيا زود البرا، نخرج شوي. هيا تهزني انت. هاي تعال. هيا ما لخلط عليا كنت نجري. فيصل الحذيري، بسام الحمراوي.